اسعد الله اوقاتكم متابعينا الكرام. جاي توفر عندنا هذا الموديل غرفة نوم 6 باب قاط واحد ضمن الدرجة الاقتصادية وضمن الاصباغ البويه. هاي الغرفة تتكون من 9 قطع، اللي هو عندنا الكنتور والزاويه والجزامه، جربايه ملحقاتها 5 قطع راس عالي وناصي، كومودات ايمن وايسر، جربايه بلاي 6 ارجل مع ميز تواليت. تحول لكم على تقاطيع وقياسات الكنتور. مثل ما تلاحظون باللون الابيض تمتاز هاي الغرفة والتكحيل الجوزي. يكون ارتفاع الكنتور 2.30 متر، عرض الكنتور 3.20 متر. زاوية الملابس بارتفاع الكنتور، زاوية الملابس مع الكنتور ضلع واحد 4 مترات. عندنا الابواب كلها تكون 5 ملم بهالشكل هذا. الداخل يكون معاكس خشب 3 ملم. قاعدة الكنتور تكون خشب. الظهر يكون معاكس 3 ملم. الابواب اللي بالوسط تكون مراية قيافة بهالشكل هذا باللون البرونزي. نظام عملها من الداخل يكون رف خانتين. الباب الثالث يكون بوري تعلاقه. ميز الجزام يكون نظام عمله باب. الكوموديات منفصلة عن الجرباية، نظام عملهن ابواب. الراس العالي شامو دوشمه، الراس الناصي نقش مع الراس العالي. من السواليت يكون عندنا مجر زائد ابواب عدد 2. شايفين كل الخير.